نريقلها. ايا سلام سلام سلام. à l'improviste البنات، راه والله غالب، الله غالب، الله غالب. باهي، لا اله الا الله. sur demande ال meringue حبوا عليها، اني باش نعمل لكم live meringue. باهي، خلي الاولاد لاهيين. سلام سلام فتونه، سلام. ايا ال meringue، au moins 10 personnes، خليني نبدا. اي سلام سلام. ال meringue، ال meringue تحبوا على كل كريمة احنا صغار نشريوها احنا مروحين قبل في حمامات، يا حسره. السكر ما فيها حتى شيء، هي قتال بالسرقه. ال live هذا يلزمو بالسرقة من لطيفة قعليش. تفيق بيا لطيفه، مزمر عليا، ان شاء الله ما تفيقش. منيره، منيرة سلام. les meringues، les meringues برشا طلبوا مني les meringues، خلينا نعاودها لكم puisque سهله، وعندي الجيران يحبوا ياخذوا، الاولاد يحبوا يعطيوهم المورانج. ايا معناها خلينا نعملوها. هاي سلام سلام سلام، سهلة سهلة ماهله. هاي 11، c'est bon. لهنا عندي عظم، معناها بيت البرة انا، معناتها حرارة c'est important راهو حرارة المطبخ. OK، عملنا انا بالنسبة ليا. سلام رفيقه، سلام، صباح الفل يا منيره، صباح النور. انا عندي لطيفه، انا عند لطيفه. ما تعملهاش يا فاتن، ما تعملهاش ال recette. سلام اماني، حبي جاني تا تا تا. اي انا عملت خمسة عظمات، خمسة blancs d'œufs. انت تنجم تنقص على كل عظمه 50 grammes de sucre، معناتها تنجم تعمل juste deux. اما الروبو معناتها باش يدور بالقدا وكل شيء، معناتها يلزمو quand même في وسطو assez de blancs d'œufs، minimum 5، وما تعملكش quantité كبيرة برشا، راهو 5 ça va، معناها مع الجيران وكل، ولا باش تعطي منهم ويحبوهم الصغار. اما ضرر صبه قتال مرة في فال، انا يمكن مرة في العام نعملهم. توا عملتهم وعلى خاطركم باش نعاودهم، وقلت لك اشترهم الجيران خاطر ما ذاقوهمش. باه، 250 grammes de sucre، انقص شوية خاطر باش نزيد فيها ال vanille. باهي، ما عندكش ال vanille هذاك، اعمل ال liquide normal. ها اما انا عملت السكر معناه. باهي، نبداو بسم الله. 5 blancs d'œufs و250 غرام سكر وحطيت شوية ملح، قبل ما ننسى، هاكا شوية ملح في و colorant. انا ما عرفت، ما لقيتش ال colorant، عندي colorant خرده هاك البودر استعملته، اما sinon ماذا بكم هكايا خير. هاكا برشا couleur ات، تنجم تاخذ vert، تنجم تاخذ ال bleu، تنجم تاخذ اللي تحب عليه. الاصفر خايب، سايب عليكم من الاصفر، ما يشهيش. باهي، هكا هو توا، هيك هي الزوز مكونات. بالشويه معناها نبداو ندوروها بالشويه، juste تكشكش شويه. ها حطينا شوية ملح، انا حطيت في ال quatre تو في اهلا اهلا اهلا. الا راهو juste recette ال meringue حبوا عليها برشا وبعثوا لي في ال privé وفي les commentaires. donc ال meringue نقوي شوية ونبدا نزيد بالطريف بالطريف السكر. بسم الله. كشكش كشكش كشكش، انت خير من كشكش انا. امشي انت تكشكشك كيف يجيب ال meringue. colorant. باهي، اهلا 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 باسيا، اهلا اماني، اماني يا عسل. خدود. باهي، colorant في كله مرض، تفك عليا بالله ياك نمرض وكا هو. ها recette كلها مرض، في recette باهية في بالكم هاكك على ال souvenir. درية، اهلا بدرية. les mauvaises habitudes، les mauvaises habitudes. درية سلام سلام. هاكا هكاكا مسالش كيف قويها. صب بشوية بشوية، اش قرب لكم شوية انا. يا بتاع النعناع يا منعنع يا منعنع. هاي اركضي اركضي اركضي، نركض وحدي انا نهار كامل وانا نجري. يا لطيفة ما تشوفنيش يا لطيفة. ال colorant قالك نحمر بيه خدودي يا اماني، يا فضيحتك. لا انا نحنيهم الحق خدودي. عايشك يا دريه، عايش اختي، يلا لا يوحشك. عايشك اسيا، عايش اختي. يعجبني فيك تقول الحقيقة، هيك هو الحل. Je rigole les filles، j'ai essayé une seule fois. اماني حمرت خدودها بال colorant. ها باش نخضرها لكم ونزرقها لكم ونحمرها لكم وإلي ويلكم ربي. الحس الله غالب. انا نعمل ياسر حس وهذه تعمل ياسر حس، لازم واحدة منا تسكت. خلينا نسكت. قوي ارتحنا. هاي اركض على روحك. من الفريب شريتها جديدة تهبل. هاونيك ها دهمك. انا فا عنده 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 عنده. صباح الفل يا سوسن. انا راسي هكاك يعمل. هاي هاو قريب، هاو قريب. سلام سلام سناء، سلام. عايشك يا درية، والله انت احلى. عايش اختي الغالية، ربي يحفظك. ان شاء الله رمضانكم مبروك الناس الكل. هاو خلص جمعة تو تبارك الله. نعمل في المرانج، برشا طلبوا عليا recette ال meringue، نعمل فيها en direct. ترى خلينا نشوف قصتها. يا سيدي وقتاش تقص هاونيك تلي تولي هكايا. امانه باش نزيد نركبها، انا مريضه راهو عندي كل اكسي، عندي ال extrémisme. وبا voilà، يلزمها vraiment تبدا لاصقه هكا. انا ما تقنعني كان ما كيف ما تتقصش voilà تتسمى bec d'oiseau هما يقولوا لها، خاطر معناها elle forme un bec. هذه c'est bon donc voilà، بالسيف ما تهبط وبالسيف جالمدت. توا كنت حلويس نتاع ال poche اللي نكرهه انا وندردر. هاي لوح في الغسيل، اغسلي لماعن. هاي بالنسبة ل les recettes راهو نتاع tout ce qui est بقلاوه، راني مانيش professionnelle. نعمل طريف لاولادي في الدار، ندهمك شطرو بالعين بال pâte filo. البنه الحقيقة بنين على الاخر، اما معناها مانيش معناها ب les détails وكل، معناها فهمت. معناتها de préférence تشوفوا ان نعطيكم l'inspiration و les idées، وانتم لوجوا والا شوفوا عباد des professionnels اكثر. فاش تعمل bonjour؟ هاني نعمل في صباح الفل يا دولتشي فيتا. امونه شنو احوالك يا ايمان؟ ليك وحشة. نقولك فاش نعمل سوفلي. اي ال soufflé، soufflé ساهل، عملته مرة الاخرى تون نتقيك اسيا. يا اسيا عملته مرة الاخرى، ال pâte نتاعو عملتها. هو السر في ال pâte، في الوسط رجل امورك ما شاء الله. اهلا اهلا بيسرى، اهلا بفتونه. c'est pas grave، ما تنجم ما تحطش exactement، ما تحطش colorant. اما احنا المرض لشكون نخليوه؟ لازمنا احنا ناخذوا طريف. الاخر يقول لي bleu والاخر يتشرط والاخر ça donne plus le goût. انا عملت كعبات blancs المرة الاخرى، ما نعرفش المرة هذه je ne sais pas معناها نواصل ولا ما نواصلش. نجم تقسموا sur trois، اقعد عاد رغدا واعمل في الصحافي وشيط ريقك. قال الراجل لا لا لا، مانيش مشيط ريقي. ها واش نقول لك كيفاش انا نعمل، كيفاش نبلفط. باه بسم الله، وصلناشي هكايا. يا الاولاد بسم الله. قلت التحلويس انا ما ننطقوش وما ننطقوش وبلبازه، وراني بلبازه وعشي باني وسع. واش نعمل شوية بركة بيض انا تو، ها يزيهم البيض، هما تعجبهم ملونين. هاي ابدا هندس تو. باه ما نعرفش عليكم تراو ولا، اما normal تو بعد نوريكم الطبق. باه الطبلبيز توا اش باش نعمل؟ ها باش نبلبز، باش ناخذ في ال coin، باش ناخذ شوية ونزيدو طريف روج، خلي يولي rose deux gouttes. زدت دوبلاش وخديت شوية في ال coin دوبلاش، ما قعدتش معناتها نفرق فيه. ها وينو، ها في ال coin خلطت طريف، خاطر انا ما يقلقنيش من بعد يبداو arc-en-ciel ولا ما يقلقنيش. ساعات حتى التنجم ما تخلطهاش مليح ال colorant، تخلطها نص تخليطه معناتها. هاوكا rose فاتح، اما ما ضو ياسر ضو. ها وينو، ها la couleur هايكا. استنى نزيدو نغفصو هكا. حاسيلو نهارة حلويس، نهارة حلويس وكهو. كي تبدا فرد couleur سهلت لك، مرة واحدة تعبي poche وسقد. اما كي تبدا مرج صنعة اللي ما عنده صنعة. حسيلو فهمت؟ صنعة اللي ما عنده صنعة، وك pour leur faire plaisir مرة في العام حتى هي ومضمض. حتى راجلي تعجبو donc برا واش باش نعمل؟ بالسياسة خاطر لازم يخرج الهواء. هاو مازال فيها ال blanc هي. صاي بدا يخرج ال rose وال blanc تو. كارني زدت لونتهم شوية، فاتحين شوية. الاولاد arrêtez s'il vous plaît، ماني نقص عليهم تو، كل بنات يشيخوا بيهم ال rose. ماذا بكم فرد taille معناها انتم. استنى ها ونوكا ها. باش ياخذوا فرد وقت نتاع طياب. انا توا باش ندخلها بعضها، باش نزيد شوية bleu بحذا هاك الروج هذاك ونخلط والالوان توا. باش تولي bleu، باش تولي موف. دار دار، باش تولي كي قوس القزح. اوكي شوفوا les couleurs تو من بعد كي نصورهم لكم يبانوا، توا ما يظهروش بالكدا. حسيلو بالنسبة للتلوين دبر راسك. اوكي تويك اش باش نعمل؟ باش نكملهم من بعد خاطر باش تلقاني على راحتي، خاطر ما نحبش نطول فيه ال live، ما يستحقش التطويل. شعل الكوشة 200 degrés. ونحطهم حكاية ساعة في الوسط، ساعة، ومن بعد نسكر على الكوشة ونخليهم نص ساعة وتفقدهم. اذا تخلعت الكعبة c'est bon خرجها وكاهو فات النازله، اذا ما تخلعتش يزيد خليها. هيك هي الحكاية نتاعهم. OK، اللي عندهم 100 degrés زاد يحطوا 100 degrés، ما نعرفش انا ماهوش degré، تدراش اسمه فارنهايت ولا فرا امه ولا ما نعرفش شنو هو. المفيد des degrés في الكوشة vraiment واطي، معناها حطوا يا واطي يا واطي، وطي لهم. سلام فاتن، سلام سلام بالنور، bonjour. Espoir، صباح الفل. اللي تعملوا مبروك، انا justement نتعلموا من بعضنا ان شاء الله. وصال وصال وصال، يعطيك الصحة، عايشك ويبارك لك. انت زادة عايشك ايمان، وانت زادة ربي يخليك. ما نحطش colorant؟ صحيح تنجم. هاي هاي Espoir، colorant راهو مش صحي جملة، تي في بالي تي يا وذني. هاني قلت لكم تنجم ما تحطش كيما قالت لك فاتن، قالت لك تنجم ما تحطش، فهمت؟ هاني قلت لك انا مرة في العام يعني نعملها، donc مانيش ديما نستعمل فيه ولا نحبك ال gâteau ال coloré لا حتى شيء، juste في الكريمة فقط باش ما يذوبوليش. انا تويكا خلينا نمشي نحطهم وانتم نهاركم طيب، وخليني نواصل وتم بعد نهبط لكم les photos. هاي سلام سلام سلام، مساء الفل امنه، مساء الفل، bonjour. هيا هاو les meringues باش هكاك رمضانك مبروك ايمان ونهاركم طيب. سلام، à tout à l'heure les filles، سلام.